بعد العرايس ما استغنوا عن التاج في أفراحهم وقالوا عليه موت وبطلت، نجمات العرايس اعتمدوا موضة جديدة، وتقريبا كل النجمات عملوها في ليلة العمر. اعتمدوا لوك للشعر واحد، رفعوا شعرهم كحكة بس الشعر من قدام مفروق نصين. زي ما شفنا ليلى زاهر في فرحها اعتمدت اللوك ده في شعرها، خصوصا انه رقيق جدا وبسيط، وليلى كانت حريصة جدا ان تكون كل تفصيلة فيها بسيطة، بداية من الشعر لحد الميك اب والفستان وحتى المجوهرات. وطبعا قصة الشعر المرفوعة دي مش بس بتدي مساحة للعروسة توضح تفاصيل الفستان، خصوصا لو كان حوض الرقبة فيه شغل ولازم يبان، لا كمان بيبقى مريح للعروسة ومش بيلخمها، لان مع الحركة والتنطيط هتلاقي العروسة نفسها عرقت وممكن شعرها يبوظ، وتفضل تظبطه كل شوية في الفرح. لكن الشعر المرفوع بيدي حرية اكتر للعروسة تعمل اللي هي عايزاه، ومش هتشيل هم حتى انه يتشبك في اي حاجة. كمان أمينة خليل عملت نفس لوك الشعر المرفوع كحكة، وضافت لمسة بسيطة جدا في شعرها، وهي الهيب بيس اللي مسكت بيها الطرحة في شعرها. لمسة أنوثية عوضت غياب التاج اللي تقريبا ما كانش فيه فرح في مصر او في الوطن العربي ما فيهوش تاج العروسه. بس مع التطور وتغيير الموضه كل شويه، العرايس بقت بتميل للوكات الهاديه خالص اللي ما فيهاش اي بهرجه، بالظبط زي ما عملت امينه خليل. ده حتى فستان كانت بكتابها كان الستان ساده خالص بتوقيع مصممه الازياء ياسمين يحيى. ولما احتفلت امينه مع اصحابها المقربين واهلها بالفرح في اليونان، اختارت برضو نفس لوك الشعر المرفوع، بس المره دي كان مقسوم نصين من قدام. وطبعا اللوك ده كان موضح تفاصيل الفستان من منطقه الرقبه، خصوصا ان الدريس اوف شولدر وفي جاب بين منطقة الصدر والرقبة، فكان ضروري يكون لوك الشعر مرفوع عشان يبين تفاصيل الفستان. عايزة اقول لكم ان امينة اختارت كل تفصيلة في فساتين فرحها، من اول الديزاين لحد القماش اللي اتعمل منه الفستان والتاتشات النهائية، وبناء عليه اتناقشت كتير مع مصفف الشعر بتاعها اللي سافر معاها برضه لليونان وما قدرتش تستغنى عنه، ولا حتى تستعين بالتيم تاني في اليونان غير التيم اللي اشتغلت معاه تفاصيل اللوك في مصر. ولما نيجي نشوف برضه لوك الفنانة اللبنانية ستيفاني عطله في فرحها، هنلاقيها برضه عملت نفس لوك الشعر المرفوع، ولبست طرحة طويلة رقيقة مليانة نجمة البحر استغنت عنها في الفرح عشان تبقى سهلة في الحركة. ستيفاني اختارت لوك الشعر ده لأنه بسيط ورقيق جدا، تكمل بيه اللوك الهادي اللي اعتمدته في كل تفصيلة في الفرح، زي الدريس اللي كان اوف شولدر من الستان فيه تطريز بسيط جدا جدا وهادي. وما كانش الغرض من لوك الشعر المرفوع يبين تفاصيل الدريس، ولكن الشعر المرفوع ساب مساحة تبين المجوهرات بشكل أوضح. واختارت ستيفاني الحلق والكوليه من دار أنطوان صاليبيا، وشفنا برضو رانا رئيس اعتمدت لوك الشعر المرفوع بس ضافت له لمسة أنوثية بطريقتها ونزلت قصة، وفعلا كانت رانا مختلفة في لوك شعرها باللمسة دي. كمان في بلوجرز كتير قوي اعتمدوا لوك شعر المرفوع وشفناهم زي الأميرات، زي نارين وشيرين بيوتي اللي كانوا حريصين على ان كل تفصيلة فيهم تكون رقيقة وبسيطة، من أول الشعر لحد الميك اب والفستان وتنسيق المجوهرات. الاتنين اختاروا فستان من التل، وكان ضروري يختاروا لوك شعر المرفوع بسبب تفاصيل الفستان من منطقة الرقبة. ومؤخرا شفنا البلوجر يومي خوي عملت نفس اللوك، بس كان بهدف توضيح جمال المجوهرات اللي لبستهم في كل فستان، ومتكلفين ملايين الدولارات. مجوهرات الفستان الاول كان من دار نسولي، ومجوهرات الفستان التاني من دار بلغاري، ودلوقتي قولوا لنا انتوا ممكن تعتمدي لوك الشعر المرفوع برضو. وعايزه اقول لكم ان في انقسام في الاراء على لوك الشعر المرفوع في الافراح. في جزء شايف ان ده اوكي ما ينفعش يكون العروسه، خصوصا ان اللوك ده تقريبا اللي بتعتمد عليه 3/4 البنات في البيوت، وبنقول عليه بالمصري الكحكه. وفي جزء تاني من الجمهور شايف ان اللوك رقيق وبسيط جدا وعوض غياب التاج العروسه. قولوا لنا انتوا بقى ايه رايكم في اللوك ده، وممكن تعتمدوه في افراحكم ولا لا؟